ازيكم يا جماعة عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير واهلا بيكم في درس جديد من دروس تعليم سكراتش. والدرس بتاع النهارده اللي هو الدرس السابع، التعرف على انواع الاكواد وازاي بنقدر نوظفها في المشهد. وده اخر حاجة وقفنا عليها. اتفقنا ان عندنا نوعين اساسيين من الحاجات اللي احنا بنحطها في المشهد بتاعنا، اللي هي الباك دروبس اللي هي الخلفيات اللي بتبقى في الستيج دي زي ما انتم شايفين، والشخصيات اللي هي اسمها سبرايتس. عندي هنا في المشهد 3 شخصيات، شخصية أنا راسمها بإيدي وشخصيتين حطيتهم من الجاليري عادي أو من الأشكال الموجودة في برنامج سكراتش. خلينا بقى ندوس F11 كده عشان نعمل فول سكرين. وقلنا إن كل أوبجكت من الحاجات دي بيكون ليه مجموعة خصائص خاصة بيه، أو مجموعة أصوات ومجموعة كاستشوم كمان خاصة بيه، زي الأبي مثلا في شوية كاستشوم كده خاصة بيها. أنا ما قلتش إيه الكاستشوم دي، بس سريعا كده هقول لك إن هي يعني مجموعة صور أو أوضاع لنفس السبرايت ده، بس دي هتبان معانا في الحركة. هأجلها شوية لحد على الأقل ما نتعرف على الحركة بتبقى ماشية إزاي والأكواد بتبقى ماشية إزاي. برضو زي ما كل أوبجكت من دول أو كل سبرايت من دول ليه مجموعة أصوات ومجموعة كاستشوم خاصة بيه، زي مثلا أوبي برضو إحنا حاطين لها شوية أصوات وقلنا إن دي أصواتها دي موجودة هي فيها بس، مش موجودة في أي سبرايت تاني. فبالتالي كمان الكودينج أو الكود بتاع كل سبرايت بيكون مختلف أو بيكون ليه خصوصية عن أي سبرايت تاني. هي دي المنطقة اللي أنا بحط فيها البلوكس بتاعة الكود. إحنا عرفنا طبعا المنطقة اللي على اليمين كلها، وعرفنا المنطقة اللي على الشمال دي كلها. المنطقة اللي في النص دي هي المنطقة اللي أنا برص فيها البلوكات بتاعة الكود. المنطقة دي بقى أول ما بدوس على الكاركتر بيطلع لي شكل الكاركتر هنا في أعلى اليمين زي ما اتفقنا. يبقى ده الكود ده بتاع الكاركتر ده، وده الكود بتاع الكاركتر دي سنجل، وده الكود بتاع الكاركتر ده. هو طبعا فاضي، احنا ما حطيناش فيه اي بلوك، ما حطيناش فيه اي كود. هنتعرف الاول على مجموعه الاكواد. احنا لما بنيجي ندوس على الكود من ناحيه الشمال خالص في التبويبات اللي هم الثلاثه تابس اللي انا قلت عليهم قبل كده، واحد بتاع الساوندز، واحد بتاع الكاستم، واحد بتاع الكود. اخر واحد اللي هو بتاع الكود ده هتلاقي فيه شويه كده ايه كاتيجوريز كده او مجموعات. المجموعه الاولانيه اللي هي بتاعه الموشن اللي هي باللون الازرق دي، احلى حاجه في البرنامج ده كل مجموعه بتعمل حاجه معينه من الكود بيبقى ليها لون معين، تقدر تتعرف على نوع الكود على طول عن طريق اللون. يعني ده مثلا بلوك بتاع الموشن، ده بتاع الموف، الترن، هنتعرف عليهم بالتفصيل. بس خليني اقول لك بس في الخطوه الاولانيه ان الموشن ده اللي هو المختص بحركه الكائنات، حركه السبرايتس. السبرايتس دول انا واقف على السبرايت ده اللي هو الشكل ده كويس، يبقى ده الحركه بتاعه السبرايت ده كلها. الموشن، موشن الحركه. هيجي بعدها اللي هو اللوكس. اللوكس ده زي ما انت شايف لونه مختلف طبعا. اللوكس دي بتاعت ايه؟ بتاعت المظهر، الكلام، حجمه، ان هو يظهر ويختفي، الحاجات دي كلها. بعد كده هنروح على الكاتيجوري اللي بعدها اللي هي الساوند. الاصوات اللي انا حطيتها للسبرايت ده اقدر ان انا اتحكم فيها عن طريق ايه؟ عن طريق الاوامر الخاصه بالساوند. في عندي الجزء اللي بعده او المجموعه اللي بعدها اللي هي الايفنتس. الايفنتس دي اللي هي الايه؟ الاحداث، او لما يحصل كذا، او لما استلم حاجه مثلا بالشكل الفلاني، ده ايفنت. بعد كده ايه اللي هيحصل بقى؟ ده اللي احنا هنقدر نحطه بعد كده في البلوكات، انه مثلا اتحرك، مثلا اصغر، اكبر، مش عارف ايه. يبقى ده بس عشان يعين لي او يحدد لي الحدث. اوكي، زي ما انتم شايفين كده when flag clicked، اول ما بعمل كليك على الفلاج ده اللي هيحصل. بعد كده بحط بقى تحتيه الاوامر. الكاتيجوري اللي بعد كده اللي هو الكنترول. الكنترول ده بقى اللي هو بتحكم في امر معين. الامر ده مثلا ايه؟ لو قلنا بتاع حركه، فبقول له لا ما تتحركش دلوقتي، استنى، كرر، لو حصل كذا يبقى كذا. دي كلها كنترول، بتحكم في الكود. الجروب اللي بعد كده اللي هو ايه؟ سنسنج. ده مختص بتتبع حاجات معينه، احداث معينه، تتبع. يعني مثلا لو حركت الماوس هنا مثلا شويه، لو وقفت على لون، دوست على لون، التايمر. الجروب اللي بعد كده اللي هو الاوبريتورز. الاوبريتورز دي واضح انها يعني حاجات كده لوجيك، رقمين زائد بعض، الرقم ده اصغر من ده، ما بيديش حدث بس هو بيديك قيمه معينه. عمليه الاند والاور والجوين، ممكن شويه عمليات حسابيه بسيطه. بعد كده عندي الجروب بتاع الفاريبلز. الفاريبلز دول اللي هم المتغيرات، يعني بنسميها بالعربي المتغيرات. فانا ممكن اعين متغير معين، اقول له مثلا اعمل له قيمه معينه، اسند له قيمه معينه. بعد كده اللي هي ماي بلوكس، بعملها كاستم كده وبحطها جوه البرنامج. طب خلينا نجرب نحط مثلا كود معين نشوف بس بيتحط ازاي. انا دلوقتي رحت على ايه؟ على الابي. يبقى انا البلوكس اللي هحطها هنا هتكون مختصه بس بالابي. ازاي بضيف بقى بلوك اوف كود؟ البلوك نفسه او الامر نفسه او الكود نفسه ازاي بضيفه؟ ان انا بشده وبسحبه، بحطه على المنطقه دي. خلاص انا سحبته كده، اصبح ابي كده جواها
كود. طب لو رحت على سينجر كده عشان نتاكد، لا مش موجود. رحت على السبرايت التالت ده اللي هو النيو مان، برده مش موجود. لو رجعت على ابي هلاقيه موجود، هو ده. هو طبعا هو دلوقتي مش مرتبط اوتوماتيكيا باي حاجه، المفروض ان انا بربطه بحاجات معينه، باحداث معينه بتبقى من الايفنتس اللي احنا قلناها دي. لو حصل كذا اعمل كذا، بس هو دلوقتي مش لو حصل كذا، هو دلوقتي عندي الكود بدون اي شروط. بس هو الكود دايركت موف 10 ستيبس. بص باين ازاي سهل، موف 10 ستيبس. طب لو جيت دوست عليه هل هيتنفذ؟ هيتنفذ. شوف كده اهو، بص اتحرك 10 ستيبس. كل ما ادوس عليه بتتحرك 10 ستيبس او 10 خطوات. 10 ستيبس دي هل هي بتودي على ناحيه اليمين بس؟ لا، انا ممكن هنا ال 10 ستيبس دي اخليها ماينس 10. خلينا اجرب كده، هيرجع 10 ستيبس. ممكن احط اي قيمه، ممكن اقول له موف مش 10 بقى المره دي، ممكن اقول له 50. انتر. بص هدوس، بص اتحرك 50، الحركه بتاعته اسرع. انا ممكن ارجعه بايدي تاني، ممكن عادي ارجعه بايدك ودوس تاني. دلوقتي هو هنا واقف في الاول صح؟ واقف فين؟ خلينا نقول له اقف في ماينس بس 200. اوكي، في الاكس واقف في ماينس 200. كويس. بص لو جيت دوست موف 100 ايه اللي هيحصل؟ بص بقى 100 بس ماينس طبعا، وبعدين بقى زيرو. بص الواي مش متاثره باي حاجه. ليه بقى؟ لان الامر بتاع موف ده بيحركها في اتجاه الاكس. ده امر واحد بس من الاوامر اللي هو الموف. طيب انا لو رحت على رايت اللي بعده مش هلاقيه فاضي طبعا، ما فيهوش اي اوامر. طب خلينا نجرب بقى نحط له امر تاني كده اللي هو اسمه تيرن، واعمل لك سهم كده، اللي هو ده السهم ده اللي هو ايه؟ في اتجاه عقارب الساعه كلوك وايز. كام درجه؟ 15 درجه. بص هنا الدايركشن عندي كام؟ 90 صح؟ طيب لو جيت دوست كده بص بيقلب بقى 105. بس طبعا المره دي ايه؟ السنجر هي اللي بتتقلب. بص تمشي مع اتجاه عقارب الساعه 15 درجه 15 درجه 15 درجه، وبعدين ترجع للوضع الطبيعي بتاعي. طيب لو انا عايز اخليها تلف عكس عقارب الساعه اهو، هرجع احط الكود التاني ده، البلوك اوف كود التاني اللي هو ترن، اللي هو انتي كلوك وايز، اللي هو عكس عقارب الساعه 15 درجه. خلينا ندوس كده، بص بتلف ازاي. طبعا انا كل كليك بدوسه طبعا بيمشيني ايه؟ 15 درجه بس. افرض ان انا رحت قلت له في اتجاه عقارب الساعه بس قلت له ماينس 15، يعني نشوف كده. بص بقى ايه؟ عكس اتجاه عقارب الساعه، رغم ان هو تيرن كلوك وايز يعني مع اتجاه عقارب الساعه. بص السهم عامل ازاي؟ ليه؟ لان انا مديله قيمه سالبه. يبقى احنا كده اتعرفنا على التيرن وتعرفنا على الموف. انا شايف يا جماعه ان احنا نلغي الخلفيه دي عشان الخلفيه دي عامله دوشه صح؟ هنروح على اشكال، هختار بلو سكاي عاديه يعني. الكود ده بيمشيها 10 خطوات، والكود ده بيلفها 15 درجه في اتجاه عقارب الساعه. افرض انا عايز انفذ الاثنين دول مع بعض، يعني مش ادوس هنا واحده وادوس هنا واحده، انفذ ده لوحده وانفذ ده لوحده، لا انا عايز الاثنين يتنفذوا مع بعض. هنا بقى جت فكره بلوك اوف كود. لو جيت بصيت هنا هلاقي فيه نتوء لتحت، وده هنا ايه؟ نتوء لفوق. يعني معنى كده ان دي ودي ممكن يركبوا على بعض. بص انا لو جيت قربتهم كده تك ماجنتيك لزقوا في بعض. بس خليني اكبر الارقام دي، بدل ما هي 10 مثلا خليها ايه؟ 50. واخلي اللفه دي بدل ما هي 15 هخليها مثلا 20 كده عشان تبان معايا. مجرد ما بدوس على اي واحده فيهم ايه اللي هيحصل؟ بص بتلف وتمشي، بتلف وتمشي، ما بقتش بتلف حوالين نفسها. بص انا لما اجي حابب افصل بقى الكودين عن بعض عادي هشده لتحت كده. عندي هنا جو تو راندوم بوزيشن، ممكن اسحبها كده واجربها. بص جو تو وفي هنا ايه؟ راندوم بوزيشن، وفي سهم صغير هنا. لو جيت دوست على السهم الصغير ده بص بيقول لي ايه؟ راندوم بوزيشن ولا ماوس بوينتر ولا ابي ولا نيو مان. ايه الفكره بقى من الموضوع ده؟ هل هو هيوديني في مكان عشوائي ولا عايزه يروح في مكان الماوس؟ يعني انت مثلا لو حاطط الماوس كده هي تروح لمكان الماوس، او ممكن لو جيت دوست على دي او نفذت الكود ده يبقى جو تو ابي تروح عند الكاركتر ده او السبرايت ده، او تروح عند النيو مان اللي هو الكاركتر الثالث. انا هقول له لا وديني كده عند راندوم بوزيشن الاول، خليني اجرب. بص تيك راحت عند راندوم بوزيشن. بص كل ما ادوس. طب لو جيت غيرت البروبرتي وقلت له ايه؟ وديهولي عند ابي، ودي لي الكاركتر ده او السبرايت ده عند ابي. لو جيت دوست كده على الكود عشان انفذه بص راحت عندها. طب لا غير، وديهولي عند نيو مان اهو، راحت كده. طب ماوس بوينتر انا لو جيت دوست كده بص هو اخره هنا، فهو المفروض ان هو يروح عند الماوس. طب عشان الموضوع ده يبان معايا اكتر هعمل ايه؟ لازم تقول له على ايفنت تاني تعمله هنا قبل ده عشان ينفذ ده، ما يعتمدش بس على ان انت بتدوس بايدك على الماوس. انا قلت ايفنت صح؟
فهروح عند الايفنتس كده وهقول له اول ما ادوس سبيس وين سبيس، ابص بشدها كده وين سبيس، او طبعا اي مفتاح تاني مثلا سهم لفوق، سهم لتحت، سهم يمين، سهم شمال، او اي مفتاح A B C D كل الحروف لو جيت دوست على اي حرف منهم او اي رقم منهم. انا عشان السهوله هقول له لا خليهولي زي ما هو كده السبيس. لما ادوس على السبيس ايه اللي هيحصل؟ هو مستنيك تقول له حاجه بقى دلوقتي. طب انا لو جيت دوست على السبيس دلوقتي اهو ولا اي حاجه، بص السبيس ايه اللي حصل؟ شغل اكنه بيشغل ولا اي حاجه حصل. لكن لو جيت لزقت فيه كود بالشكل ده اهو، بص حركت الماوس بتاعي ودوست سبيس راح عند الماوس، دوست سبيس راح عند الماوس. طب هل ممكن اطبق نفس الكلام ده على حاجه تانية؟ انا ممكن اخليه كل ما ادوس سبيس يتحرك الاوبجكت ده بتاعي اللي هو طبعا السنجر ده 50 خطوه. خلينا نجرب، انا هحطه هنا كده في الاول ماشي اوكي، وهدوس سبيس سبيس. انا ما بدوسش على الماوس، بدوس سبيس دلوقتي. يبقى كده السبيس عندي ايفنت، اول ما حس ان السبيس اتداست نفذ الكود اللي بعدها اللي هو لازق فيه. طب دلوقتي البلوكات اللي انا حطيتها دي كلها عايز امسحها، هعمل ايه؟ هعمل عادي، هتعمل رايت كليك كده وتقول له ديليت بلوك، او تاخد البلوك ده نفسه تروح رميه في المنطقه دي اهو. مش عايزه، مش عايزه كده. في عندي بقى هنا حاجه ظريفه جدا ومهمه اللي هي ايه؟ جو تو اكس واي. الكود ده بيخليك تروح عند مكان معين عايزه. اول ما مثلا ادوس على السبيس ايه اللي هيحصل؟ يروح على صفر وصفر اهو، صفر وصفر. يعني الاكس يبقى بزيرو والواي يبقى بزيرو. بص كده خليني الزقها في الايفنت بتاع السبيس، خليني ادوس سبيس كده اشوف ايه اللي هيحصل اهو، راح على طول. طب لو جيت دوست تاني خلاص ما هو راح بقى، عايز ايه انت تاني؟ جو تو وداني على طول، انت ما شفتهوش. انا عندي اوبشن تاني اسمه جليد. جليد ده ايه؟ زحف، بيزحف بيمشي بالراحه. بس هنا في بقى ايه؟ 3 اماكن للكتابه. اول واحد ده اللي هو السكندز، هقول له مثلا في خلال 3 ثواني روح لي لصفر وصفر. اوكي شيل دي، خليني احرك ده المكان بتاعه البوزيشن بتاعه وهدوس سبيس. بص بيمشي ازاي؟ يمشي بالراحه خالص لحد ما ال3 ثواني خلصوا. عندي حاجه مشابهه ليها كده اللي اسمها ايه؟ جليد. في خلال مثلا 5 ثواني اهو لايه؟ لراندوم بوزيشن او ماوس بوينتر او ابي او نيو مان. نفس الكلام بتاع جوتو، بس الفرق ما بين جوتو، بص دي جوتو اهي يروح مكان، جليد يزحف لمكان. طب خلينا نقول له كده جليد 5 seconds to random position. خليها ايه مثلا ايه 2 او خليها ثانيه واحده. كويس، خلينا ندوس سبيس شوف ايه اللي هيحصل. بص ايه اللي حصل؟ بتزحف للمكان اللي هو العشوائي. طبعا زي ما انتم شايفين كده لما بحرك البلوك اوف كود بحركه كده ايه من اوله، لكن لو سحبته من اخر حته فده بتتفصل. يعني عايز افصل البلوك ده عن بقيه البلوكات اللي تحت منه، فانا ايه بشد اول بلوك تحته. ولو افترضنا مثلا ان مجموعه البلوكات دي كده لو جيت مسكتها من اولها كلها هتتحرك. طب لو جيت مسكتها من تاني واحده هتتفصل، اللي بعده هيتفصل من اللي تحت من رقم 3. كفايه لحد كده النهارده، يا ريت بس تجربوا كل الحاجات اللي احنا خدناها النهارده كده مع بعض، وان شاء الله استنوني في الفيديو الجاي. كنت معاكم انا هيثم سلامه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.